ورا ما سويت لكم هاي الاكلة المفوله، هسه خل اطلع اتونس. لكم يا ولد، يوم تعرفون هذا يوم الوطني، راح اخذكم لدريم واشوفكم الاجواء هناك. يسأل اني منين؟ انا بغدادي، صار هواي قاعد باربيل هذا 2009. شوفوا الاجواء هنا، بس هالمرة مو اكو هذا. واي الله، هاي ما شاء الله، ابو الخير. جابكم لهنا؟ دروح نزل نزل نزل، انا اروح اطالع والله العظيم. طبعا هنا العوائل كلها موجودة هنا والشباب وهاي، ايه، او تخابروني على البرج. هاي هنا متجمعين، هاي الاجواء. يسأل وين؟ بدريم سيتي. هاي الو، تسمعوني؟ احكي. احكي احكي. جيب الجمهور. السلام عليكم، شلونك؟ الجمهور الجمهور. باوع لي، اجواء جميلة ما شاء الله، ودريم سيتي 24 ساعة بكل حالاتها تخبل وتجنن، وامشي بيوم الوطني فشي خيالي طبعا، واحلى تحية دي. ايه، هسه يطلع طافي بالاخير. هذا احمد. باوعلي. احكي احكي. با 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 باوعلي. المايك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم غازي مشاري الشمري مع شو اسمه اليوم الوطني العراقي. السلام عليكم شباب. اليوم يلا دوس دوس، يلا وين المايك؟ دوس يلا دوسة دوسة دوس دوس، يوتيوبر أربعة، خلص خلص أربعة ما تفيد. يلا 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 يلا، ما في مجال، يلا عادي. شو احكي لك؟ خلنا قلنا واحد، تعال تعال. طبعا هسه دا نمشي دا نمشي. ايه، جاي تمشي وبعدين؟ تمام عليك. هاي طبعا على اليوتيوب كلها جاي تسجل، لا تحكي. على اليوتيوب والله. على اليوتيوب. لك انا على شبيك؟ لك والله ابويا اترو، ابويا اترو. والله بقول على اليوتيوب وركاب بعد. يلا يلا. يوسف يوسف، هلا حبيبي، شلونك؟ يلا احكي لي. شو احكي؟ شو الاجواء؟ شو بابا فلتت قد فقر. شلون الاجواء؟ شلون الاجواء؟ فول الاجواء، فول تموت، واحد عراق. في العراق بكل صراحة. واحد عراق. بعد شو رايك بالاجواء؟ والله حياتي الاجواء فول. عشان ما يعرفوا يعني. قبل شوي حكيت وياه، يلا بلش. لا لا لا، يا ولد كله راح قدام، خلي قدام. شنو رايك بالعراق؟ وينه؟ واحد عراق اربيل. غالي، شنو رايك بالعراق؟ شنو رايك بالعراق؟ فول مواصفات العراق. ها. سيارة مشتري. والله ما ادري، انت يا موديل. ماني. قام المحرك، قام المحرك، قام المحرك. احمد، شو رايك بالعراق؟ والله فول مواصفات، احلى شيء بالعراق. حب العراق يعني؟ لا والله ما احبه، بس فول مواصفات. عندنا القوام والله. ايه يلا اسمع، هذا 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 علاو، هذا هذا منا منا. شنو رايك بالعراق؟ شنو رايك بالعراق؟ شنو رايك بالعراق؟ العراق العظيم. سايق سايق، شنو رايك بالعراق؟ احلى اجواء اليوم. تعال تعال، شو رايك بالعراق؟ هلا حبيبي. شو رايك بالعراق؟ فول فول العراق فول. اليوم يعيش الشعب العراقي ويا متونسين جدا ويا اجواء. بوس العراق. الله. ايش رايك بالعراق؟ لا شنو؟ ها؟ اعطينا الشعر قبل شوي، الشعر مالتك وين راح؟ اقرا لك اياه؟ ايه اقرا الشعر. يقول حنا بلاد الرافدين ما نقبل الغدر والعيب. الله. خوينا نغليه حاضر وغايب. الله. غايب. كرم شجاعة فينا نعشق الطيب الله. والصورة نقطع كبار المصايب. الله. مستحيل. موقف موقف. جيب جيب جيب. باوعلي باوع باوع باوع، الله اكبر، حي على الصلاة. يا ولد نريد نصعد وياكم شلون؟ السيارة والله. شرفنا. مو احنا YouTuber والله، YouTuber. وين ابو اوي اوي. على اليوتيوب، على اليوتيوب، على اليوتيوب. ها العب فيها يا ابو. انا راح اموت فرحان. رئيس بالعراق على اليوتيوب. لا لا نقطعها على اليوتيوب. شنو؟ شاعر على اليوتيوب كذا. رئيس بالعراق. أعرف الجوز. يا ماخذونا اخذونا.